Bonjour tout le monde. Aujourd'hui غادي نهضر لكم على جوج ديال لي سيت بور الناس لي ديبيطون. هاد لي دو سيت ما محتاجينش يكونوا عندك دي تكنيك بيان بريسيز ولا يكون عندك باجاج ولا بور لي ديبيطون اللي بادين هاد الخدمه اون لين. باش نفكركم بلا استراتيجي اللي كنقول لكم ديما تخدموا بها، الاستراتيجي انك تخدم 10 ديال لي سيت في النهار. كل سيت طلع منه $1، هي $10 للنهار. هذا بور لي ديبيطون. من بعد نبداو نطلعوا لابار. دونك $10 ديجا سي تري بيان. الوغ بور لي سيت اللي اليوم غادي نهضر على جوج دقه واحده، جوج اللي ساهلين فريمون ساهلين. الاول هو اوجواد. هاد لو سيت نخلي لكم لي زانفورماسيون ديالو في لا بار دانفو. كتدخل كدير له لانسكريبسيون نورمال، كيطلب لك الايميل ديالك مو دو باس وواحد الكابتشا باش يتاكد ماشي روبوت بحال ديما. الوغ فيه بزاف ديال لي طاش افير. الحاجه السهله هي ديال هادي انك كتفرج في دي بيبلي في دي فيديو كتفرج فيهم 30 سكوند. كل فيديو كتفرج فيه 30 سكوند كتربح عليه $0.04. دونك كل واحد اون فوا كتوصل $300 كيصيفطها لك الباي بال. الوغ هذا ما محتاجش باير، هذا غير الباي بال كيصيفط لك فيه الفلوس. المهم اي باغ لا سويت اون فوا كتوصل $300 كيقول لك فين باغي نصيفطها لك كيصيفطها لك. الوغ نعطيكم غير اكزامبل. ندخلوا مثلا هذا الفيديو، فوالا هنايا كنتسنى هذا الفيديو تيبان ليا. اوكي اون فوا كنبرك عليه بدا مطلق يبدا خدام. خصني نحيد ندير له شويه الصوت. سوا ها هو اون فوا بدا خدام. ها هو هذا 3 2 1 سي بون. Your click has been validated. You have earned 0, يعني هذا الفيديو بوحدو ربحتي عليه 0.00001. الوغ كاينين كل بوبليسيتي ولو بري ديالو. هذا طلعت فيه 0.001. الاخر اللي كنت شفت قبل منه طلعت ليا فيه 0.04. كل واحد ولو بري ديالو. ديجا انا شفت واحد في هاد لي كونط ديمو اللي كنبين لكم، كنقول نجربها واحد. الوغ صافي باغ لا سويت كتسدو. فوالا كتمشي اون فوا كتولي عندك هاد العلامه ديال ان هذا راه شاف هذا راه شاف، كتنزل عليهم كاملين انت كتشوفهم. اون فوا كتساليهم كيبداو يجيو وحدين اخرين. ها هما كل واحد ولو بري ديالو. تك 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 0.01 0.05 0.01. المهم كل واحد ولو بري ديالو. المهم اون فوا كتشوف هادي ليطاب الحاجه السهله في هاد لو سيت ديال اوجواد. سينو كاين فيه بزاف ديال لي تروك افير من غير هاد لي ادس اللي كتشوف، من غير هاد لي زانونس. الوغ هذا لو سيت الاول. لو سيت الثاني اللي هو هذا انبوكس. لو سيت الثاني هو هذا انبوكس. هذا تا هو ساهل. هذا فريمون سي كوا لو برينسيپ انك كتدخل لي كوردوني ديالك في هذا لو سيت، يعني كدير فيه لانسكريبسيون. باغ لا سويت كيبقى كيصيفط لك دي زيميل اللي انت خاصك تقراهم صافي، وكتخلص على دوك لي زيميل اللي كتقرا. دونك تري فاسيل، هذا جاي ساهل. انا شنو كندير؟ انا دايره هذا الكونط ديمو، ولكن الكونط الاخر اللي كنت خدامه به شنو كنت كندير؟ درت به لانسكريبسيون بالكونط ديالي وخليتهم في الميل حتى داز واحد الشهر على قدو. داز واحد الشهر عاد جيت مشيت للجيميل ديالي ودرت كتبت في لا ريشيرش انبوكس، طلعوا لي كاع لي زيميل ديالهم، نزلت عليهم كاملين قريتهم. تك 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 كتقراهم غير واحد 30 سكوند كل واحد ولا ميم با، دغيا غير كتفتحهم تك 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 صافي ها انت ساليتي معاهم. دونك هذا ساهل.
دونك انا هاد الكونت مثلا، هاد الكونت اللي بغيت نوريكم انايا، هذا ماشي ديالي، هذا غير كونت ديمو كنوري به كيفاش زعما الطريقه ديال الخدمه. درت به لانسكريبسيون قبل باش ندير لكم هذا الفيديو، وهذوك لي زيميل اللي جاوني ها هما. كتمشي لهنا كتمشي للجيميل ديالك وكتكتب انبوكس فوالا. فوالا ها هما لي زيميل كلهم هنايا. دونك نمشيو لشي واحد باغ اكزومبل نحلو. هي راه كتقدر تحل بزاف في نفس الوقت، يعني انا راه كنحل بزاف، ما كنحلش غير واحد. مثلا هذا ها هو هنايا فاش كتحلو 25 سكوند 24 22 عندك 30 سكوند. بين ما هذا تشارجا بالبورسونتاج 100%. ها هو نمشيو نحلو واحد اخر. looking for new job. اوكي ها هو انا كنحل بزاف كنحلهم دقه واحده داسو الكو باش نربح الوقت. ها هو عقلو شحال كانت 55. هذا هو 84. فوالا هذا فيه 0 سكوند. دونك ها هو سالا صافي. ملي كتحل بزاف كيقول هذا واش روبوت، كيعطيك هذا كروس ووكس. هما هادو اوكي كروس. ها هو I am not a robot. par la suite send. ها هو من بعد كتزادك هذيك لاصون. غنمشي مشينا لهنا غادي نديرو اكطواليزي. فوالا ها هي ولات 0.3 فهمتي. دونك هذا غير ايميل واحد قريتو، يعني الوغ نتوما عندكم بليس لانفيني ديال لي زيميل اللي كيصيفطوا. وهذوك الحاجه الزوينه اللي عجبتني في هذاك لي سيت بحال مثلا هذا راه كيكون داير لك بوبليسيتي لشي سيت اللي انت تقدر تخدم فيه، يعني خدمه كديك الخدمه واحده اخرى. بحال هذا مثلا ملي كتكليك هنا باش تاخذ غير انفورماسيون كتلقى هذا لو سيت كيعطيك كيشرح لك انه كتدخل معهم في الناس اللي مهتمين بافيليت ماركتين. كتخلص هذا انا فيت مجرباهم كتخلص عندهم 97 دولار 19 دولار كتصيفط عليهم. كيعلموك لي تكنيك ديالهم. باش عجبني انه كيبدا معاك داكشي ازيرو. ها هي no experience required، يعني ما مطلوبش منك يكون عندك دي اكسبيريونس ولا يكون عندك ويب سايت ولا يكون عندك، يعني فريمون كيبدا معاك بالبازيك ولا تقول لي سلعه ولا هادي ولا بالبازيك. كيبدا معاك ايتاب باغ ايتاب. المهم كتنفق شويه ديال الفلوس، كتخرج شويه باش تدخل بزاف، ومن بعد يعني الا كنتي انتريسي كتدخل لدي سيت. الوغ هذا كيعطيك بزاف ديال لي سيت بحال هكا اللي كيعطيوك فكره على ديال يحلوا لك افاق وحدين اخرين. الوغ سيتو بوغ هاد لي دو سيت نخليهم لكم اللي هضرت عليهم دابا. كاين هذا ديال الانبوكس غنخلي لكم في لابار دانفو، وكاين ديال اوجو. هاد لي دو بالنسبه للانبوكس كيصيفط لك ان فوا كتوصل هنا غادي نمشيو ماني هنا وذرو. هنايا كتصيفط الفلوس كتحدد انت شنو بغيتي. باغ اكزومبل انا بغيت الباير
غنحدد الباير كيقول لك غير كتوصل 0.02 كيصيفطها لك الباير، والماكسيموم ديال 15 دولار اللي كتصيفط 15 ب 15، ولي فري يعني ما كينقص لك 0%. يعني حتى هو عجبني هاد لو سيت. هنا كديري اد نيوز، هنا كتدخل باي كذا كذا سميت الباير ديالك وكيصيفطوا لك. يعني هاد لو سيت يعني صادق. وهذا حتى هو اين فوا كتجمع 300 دولار كيصيفطها لك. يعني كنعرف بزاف الناس اللي وريتو ليهم وخدموا به و سا مارش تري بيان. Alors c'est tout pour les deux sites. Merci de votre attention. À la prochaine, Inch'Allah.